النهارده هنتكلم على الكرياتين. ليه معظم الرياضيين بيحبوا الكرياتين وبيعتبروه اساس في كل التمارين بتاعتهم، سواء بقى اذا كانوا رياضيين كمال اجسام، ماراثون، رياضه عنيفه، رياضه خفيفه، هتلاقي الكرياتين ده نمبر 1. ولا اقول لكم بلاش احسن يزعل. النهارده هنتكلم عن الكرياتين ومعايا كده واحده واحده عشان نعرف سكه الكرياتين ده ايه، وعشان برضو الستات اللي بتتلخبط بين الكرياتين والكيراتين. الكرياتين اللي اليه بعد الره ده للرياضه والقوه وكده، الكرياتين ده بقى اللي اليه قبل الره ده للشعر وفرده. فده حاجه وده حاجه يا ست الكل. بس انت برضو يا ست الكل تقدري تستخدمي الاتنين وتبقي سوبر وومن. وعلى الله حكايتك بقى يا ست الكل. ايه بقى هو الكرياتين وبيشتغل ازاي في الجسم، وايه برضو انواع الكرياتين وبيتاخد ازاي؟ برضو هنعرف ايه اضرار الكرياتين، وهل فعلا بيملى ميه في الجسم او بيزود وزن وكده؟ هل ممكن يأثر على الكلى والكبد بشكل قوي؟ هل بيعمل مشاكل في الهضم؟ هل ممكن اي رياضه ياخده ستات او رجاله؟ وهل ينفع في رمضان او في الصيام المتقطع؟ اسئله كتيره يا جماعه ومتنوعه، بس قبل ما نخش في التفاصيل عايزك تتابعني الفتره اللي جايه دي، عشان هنعمل سلسله كامله على ايه المكملات الغذائيه اللي فعلا مهمه، وايه كمان المكملات اللي ممكن انت تبعد عنها وملهاش اي لازمه اصلا. بس قبل ما نعمل كده انت عارف هتعمل ايه. يلا دوس على الاشتراك تحت. ها دوست؟ في بقى زرار جنبه كده بتاع الجرس، ايوه ده عارفه. يلا دوس عليه كده، ايوه برافو. يلا بقى نبتدي الدرس بتاع النهارده، الكرياتين. جاهز؟ يلا بينا. الكرياتين يا جماعه عشان نجيب من الاخر كده، هو ماده موجوده في الجسم بتاعنا بنسبه 95% تقريبا، وكمان بتقدر تحصل على نسبه كبيره منه في السمك واللحمه الحمراء بالذات. لكن طبعا زي ما في فيديوهاتي كلها انا اصلا مش باكل لحمه حمراء، ولكن الحمد لله اوزاني كلها في العالي، وزي ما انتم شايفين كده في الفيديوهات طبعا اني بعتمد على المكملات زي الكرياتين اللي باخده، وبعوض بيه الكرياتين اللي انا محتاجه بالذات من اللحمه الحمراء. وطبعا الكرياتين هيبقى مفيد فعلا للناس النباتيين، لان طبعا مش بيقدروا ياخدوا نسبه الكرياتين دي من اللحوم والاسماك، فبيعتمدوا على المكمل ده من بره. ليه بقى الكرياتين بيحفز الطاقة في الجسم وبالذات في الأوزان التقيلة أو رياضة كمال الأجسام عامة؟ فده هيخلينا نقول إن هو بيشتغل إزاي. لأن الكرياتين المتخزن في الجسم بيساعد العضلة على إنها تنتج طاقة عالية جدا، وبالتالي العضلات بتشتغل بصورة أعلى من معدلاتها الطبيعية، واللي هي ممكن توصل من 5 ل 10% في التمرين. خلي بالك ان النسبة دي مش بسيطة، وده معناه ان انت بتلعب بنش مثلا ب 100 كيلو، فهتجيب من 105 ل 110 في التمرين بتاعك. وطبعا اللي في رياضة كمال الاجسام عارف ان دي مش نسبة قليلة، وعشان كده الناس بتاخد الكرياتين عشان تزود في الاوزان بتاعتها. وده باختصار هدف الكرياتين بشكل مجمل. الكرياتين بناخده ازاي؟ بنعمل حاجة في الاول كده اسمها كرياتين لودنج، وده باختصار ان احنا بنزود جسمنا بكمية كرياتين كبيرة في اول كام يوم عشان عضلاتنا تستفاد باكبر قدر من التخزين في العضلة، عشان بعد كده تقدر تستخدم الطاقة على مراحل في العضلة، تقدر تشيل اوزان اكتر او تعمل مجهود احسن. الكرياتين بتاعنا بيتاخد في اول 5 ايام، بيتاخد حوالي 20 جرام. سكوب الواحد يا جماعة بيبقى فيه 5 جرام تقريبا، يعني عشان تحسبها يعني هتبقى بمعدل 4 مرات في اليوم الواحد. طيب قبل او بعد التمرين ولا امتى؟ قسمهم بقى زي ما انت عايز، المهم تخلي حصة قبل وبعد التمرين موجودة معاك. يعني ممكن تاخد 5 جرام في الصبح، 5 جرام بعد الظهر، و5 جرام قبل التمرين، و5 جرام بعد التمرين. المهم اللي انت ما تاخدش ال20 جرام مرة واحدة، وده هعرفك ليه بعد كده. بعد ما نخلص ال5 ايام بتوعنا ممكن تبتدي تاخد الدوز العادية اللي هي 5 جرام قبل التمرين بنص ساعة. خلي بالك كرياتين اخره مدته شهر وتريح شهر، وده الاسباب هنتكلم عليها كمان شوية، عشان كده ما تروحش في حتة واستناني. الكرياتين ينفع يتاخد في رمضان عادي بعد الفطار وقبل الجيم بتاعك، عشان طبعا جسمك يبقى مليان طاقة، وفي نفس الوقت تقدر تشرب ميه كتير اثناء التمرين بتاعك. لو انت هتعمل كرياتين لودنج في رمضان اعمله بعد الفطار. خد الجرعات بتاعتك ال20 جرام على مدى الوقت كله بعد الفطار. ولو انت بتعمل صيام متقطع عادي جدا، او الصيام القبطي برضو عادي جدا، ممكن تاخد الكرياتين على مدى اليوم، لانه في الغالب مش بيبقى فيه سكر. ونقي نوع الكرياتين بتاعك كويس اللي هتجيبه. خلي بالك ان هو بيبقى مكتوب عليه فيجن، زي الكرياتين اللي هنتكلم عليه النهارده اللي احنا جايبينه معانا، اللي هو اسمه تريبل كرياتين.
وده هتلاقيه زي ما انتوا شايفين كده. هطلع برضو على الشاشة عشان تبقى عارف هو بيبقى مكتوب عليه ايه. ممكن ان انتوا شايفينه بشكل عكسي، لكن ده مكتوب تريبل كرياتين، وده هتلاقي علامة الفيجن بتاعته هتلاقيها بالشكل ده موجودة فيجن، عشان تبقى انت شايف برضو وعارف انت بتجيب ايه. وزي ما بقول دايما يا جماعة، المكملات ينفع تتاخد في اي وقت سواء كان رمضان او غيره، لان جسمك مش بيفهم اصلا انت في انهي شهر. انواع الكرياتين بتاعتنا يا جماعة الاشهر هم 3: الكرياتين مونوهيدريت، وده في الغالب اللي بتلاقيه في كل الاماكن اللي انت بتروحها، كرياتين الهيدروكلورايد، والكرياتين الكري الكالاين. طبعا الثلاثه مختلفين، والفرق بينهم تقريبا في موضوع الانتفاخات والشد العضلي اللي الناس كتير ممكن بتعاني منهم. عشان كده الانواع دي ساعات بيحطوها مع بعض زي التريبل كرياتين اللي احنا اتكلمنا عليه ده، بيحطوهم مع بعض بالشكل ده. برضه هطلعهم على الشاشه عشان تقدروا تشوفوهم بالظبط زي ما انتم شايفين. الكرياتين مونوهيدريت، الكرياتين الالكالاين، الكري الكالاين، والكرياتين الهيدروكلورايد. عشان كده الانواع دي ساعات بيحطوها مع بعض عشان يقللوا مشاكل الكرياتين اللي هي بتيجي من المونوهيدريت بس عامة يعني دي نسبة قليلة جدا اللي بتعاني من مشاكل الكرياتين، اللي هي مثلا ما تجيش 5% من الناس اللي بتاخد كرياتين مونوهيدريت. والكرياتين يا جماعة والله وبحلف اهو مش بيزود مية تحت الجلد، الكرياتين بيزود مية في العضلة، وده مستحب جدا لانه بيقلل اي اصابات تحصل للعضلة او العضلة الناشفة واللي هي ممكن ما يبقاش فيها مية كفاية. بس من الاخر الكرياتين مونوهيدريت هو احسن واحد ودايما الفايز، وهتلاقي معظم الكرياتين اللي موجود في السوق هو الكرياتين المونوهيدريت. اما اللي معايا ده هو الكرياتين اللي احنا اتكلمنا عليه اللي فيه الثلاثه: المونوهيدريت والهيدروكلورايد والكري الكالاين. واللي بعرضه برضو لو انتوا جبت المكمل ده هتعمل بيه لودنج عادي جدا زي ما اتكلمنا في الاول. المكمل ده يا جماعه مش معمول له اي بروموشن، انا بس مجرد اوريكم علشان تبقوا عارفين اللي بتكلم عليه يعني ايه تريبل كرياتين. وزي ما قلنا برضو الكرياتين ينفع للستات والرجاله عادي جدا اللي فوق 18 سنه، بس لازم تاخده بالمعقول، وبالذات لو انت بتعاني من بعض المشاكل اللي هنتكلم عليها دلوقتي. بعض مشاكل الكرياتين اللي ممكن تواجهها، ودي طبعا بتعتمد على تحاليلك وهل في اي امراض مزمنه ممكن الكرياتين يتسبب في زيادتها ولا لا. وعشان كده بنصح عملائي والناس اللي بتتمرن معايا واللي بتشتغل معايا على الدايت انهم يعملوا تحليل الاول عشان نتاكد ان مفيش مشاكل خالص لو احنا خدنا مكمل معين مش بس الكرياتين. بعض المشاكل دي يا جماعه زي مثلا خاصه بالكلى والكبد. طبعا هل فعلا الكرياتين بيعمل مشاكل خاصه بالهضم والكرامب او الشد العضلي؟ ده برضه هنعرفه. صراحه مفيش دليل علمي بيؤكد ان الكرياتين بيعمل مشاكل خاصه بالجفاف او الكرامب يعني الشد العضلي. على النقيض يا جماعه زي ما قلنا ان الكرياتين بيخزن ميه في العضله مش في الجسم، وبالتالي طبعا بيزود وزن لكن مش بيزود دهون، هو بيزود العضله. وده معناه ان العضله كبرت وبقى ليها حجم معين، وده هدف من اهداف الكرياتين، اللي انت تزود حجم العضله وفي نفس الوقت تقلل نسبه الدهون عندك. لو انت بتعاني من اي مشاكل في الكلى او الكبد لازم تبعد تماما عن الكرياتين، لان الكرياتين ممكن يعلي نسبة حاجة اسمها الكرياتينين في الجسم، وده هتلاقيه في بعض التحاليل اللي اسمها الكرياتينين. وطبعا زيادة الكرياتينين معناها مشاكل في الكلى والكبد، فخلي بالك من الكرياتينين، خلي بالك كمان من الكرياتين، وحاول كمان تقلل لحوم حمراء لو التحاليل بتاعتك نسبتها عالية من الكرياتينين. الكرياتين ممكن يعمل مشاكل في الهضم، ممكن كمان يزود نسبة الإسهال على فكرة لو اتاخد اكتر من 5 جرام. طب ما انت لسه قايل لي هتقول الكرياتين اللودنج والكلام ده. الكرياتين اللودنج يا جماعه هي دوز بتتقسم على اليوم كامل، يعني 5 جرام في 5 جرام مش ال20 جرام مره واحده. ولو حسيت بمشاكل في الهضم حاول تقلل النسبه، لو لسه برضه حاسس بمشاكل غير النوع وجيب التريبل كرياتين اللي احنا اتكلمنا عليه، عشان ده زي ما اتكلمنا ان هو بيقلل مشاكل الهضم ومشاكل العسر الهضم والكلام ده كله الخاصه بالاسهال. ده هيكون افيد لك بدل الكرياتين مونوهيدريت. المكملات الغذائيه زي ما هي مفيده برضه ممكن تكون مضره جدا زي اي حاجه في الدنيا. اهم حاجه تعرف ازاي وامتى تستخدمهم عشان صحتك وتتجنب اي مشاكل مستقبليه. ولو مش عارف ازاي تستخدمهم طبعا دايما راجع اخصائي تغذيه عشان يقولك الصح من الغلط. كان معاكم محمد خيري اخصائي التغذيه الرياضيه. لو في اي كومنتس او اي حاجه تعليقات خاصه بحضراتكم يا ريت تسيبها لي تحت،
وهنتكلم فيها بشكل وباستفاضة اكبر. وعايزكم ان انتوا تبتدوا ان انتوا تشوفوا ايه اللي انتوا عايزينه من المكملات الغذائية وتكتبوه برضو تحت، وممكن نراجع الحاجات دي مع بعض في الحلقات الجاية. فانا هنتظر اجاباتكم وهنتظر اللي انتوا شايفينه ايه اللي احنا ممكن نتكلم عليه، وانا فعلا هتكلم عليه بشكل مفيد جدا وباستفاضة في الحلقات الجاية. اشوفكم على خير، الى اللقاء.